وصلنا دوك للاسم تاعنا اليوم. جربنا برشا موديلات ام جي، اما اول مره في اوتو برو باش نجربوا كراه تابعين نفس الماركه جمعتين ورا بعضهم. بعد الام جي 6 لا برلين الجمعه اللي فاتت باش نجربوا اليوم اختها الصغيره الام جي 3. الام جي 3 هي اون سيتادين هي كرهبة صغيرة مصنوعة على باز للوسط البلاد، اما حسنوا فيهم برشا ولاو توا اوسي بيان اليز ان فيل كو سو روت. طولهم تقريبا 4 متر، ساعات أكثر شوية ولا أقل شوية. موديلنا اليوم طوله 4 متر و5 سنتي. يساجي دو لا فيرسيون فيس ليفتي نتاع الام جي 3، حافظت على نفس الفورمة اما بوكو دو شانجمون خاصة من القدام، وين ولات عندها اونفان اون كالوندر. ما كانتش عندها اون كالوندر قبل، نلقاو كان اللوغو ام جي اون كالوندر ديامونتي، وكيما على الموديلات الاخرين مربوطة للأضواء. شيء هذا يعطيها لي ميم كود ستيليستيك نعرفوهم اللي تابعين نفس العين. عندها une très belle signature lumineuse à LED، والكوتي سبورتيف نتاع الموديل القديم موجود اليوم. زاده حاجه مهمه للام جي تظهر لا بلو سبورتيف دي سيتادين بالديسان نتاع البارك شوك. لي مونطون نوار هذم حتى لا اوتور دو كاس من الاوتا لي سيتادين سي بو، اما لازمنا نردوا بالنا خاصه كي نقربوا المدى. وديزاين مخدوم كما تنجموا تشوفوا هوني على جنب الكرهبه، بيان ايكيليبري، فورمه مربعه هوني بوكو دونغلو دروا، حافظت على الاضواء هذم اللي ماشيين بطوله. ما عندهم هوني زاده اون سينياتور لومينوز. اي بور لو كوتي سبورتيف سو سبويلر الام جي 3 عندها دونك الشخصيه نتاعها نعقلوها دوب من غزروله. هذا بالنسبه للبرانيك. الداخلاني هو زاد تبدل تحسن باش يستقبل ان ايكران هوني، يعني ايكران تاكتيل 8 بوس باش يبدا نفس الدرجه مع الكراب اللي باش ينافسهم. ولاو توا تقريب الكراب الكل من لي سيتادين حتى شي لي كومباكت عندهم ان ايكران. سي لو كا اليوم نتاع الام جي 3، ان ايكران بيان انتيغري بلاصتو واضحه ما بين لي زايراتور دير مزيانه. دونك عندنا زاد البارتي هذه اللي ماشي على طول البلانش دو بور فاسون تيسو، تعمل ان رابيل مع الديسان نتاع الكريسي. سي جون ديناميك، زاد تزيد في الالوان ماهيش كحله ماهيش سومبر ياسر. توفاهوني على لي زايراتور دير مدورين مودرن بالنوار لاكي. الكونسول سنترال خفيفه ما نلقاوش فيها برشا فلوس، كل شيء روغروبي في الاكران حتى من الكليماتيزاسيون الكترونيك. عندنا لافيشاج نتاع التمبيراتور ونتاع البويسونس في الاكران، موجود فيه زاده ابل كار بلاي وكار لايف. يعني اسبري سبورتيف بالفولون هذا فورمتو فولون ملتي فونكسيون ا مي بلا، يعني مسطوي من اللوت. كالعادة عند ام جي سي بيان اوبسيوني. حكيت لكم على ليكرون تاكتيل موجود زاده لا كاميرا دو ريكول في وسطو، لي رادار دو ريكول. على الفيرسيون هذه عندنا اون بواط اوتوماتيك اي سي براتيك كيما هوني. ما عندناش اون بوانيي خاطر ما تصلح لشيء للساق، حطوا في بلاصتها ان رونجمون للمرايات. اليوم
في l'occasion Auto Pro اخترنا لكم زوز موديلات صغار une Mini One و une Fiat Grande Punto. الفيات Grande Punto toute option ماشية 120,000 كيلومتر موديل 2017. من الاوبسيونات اللي في الكهرباء هذه نلقاو دي فيتر الكتريك، ان فولون مولتي فونكسيون، لا كليماتيزاسيون اوتوماتيك et des rétroviseurs électriques. كرهبتنا اليوم premièrement en très bon état سوما 29 مليون و500 دينار. اخترنا لكم زاده une Mini One en état impeccable فيها موتور 1.6 4 chevaux موديل 2010. الكهرباء هذه toute option فيها un double toit panoramique ouvrant, volant cuir multifonction et un kit téléphone Bluetooth. الميني وان هذه en très bon état وسوما 35 مليون و900. كان عجبتكم واحدة من الكراب هذم تنجموا تلقاهم في شوروم اوتو برو ولا تطلبونا على 54 220 220. الخاصية نتاع لي ام جي هي لا موتوريزاسيون، ديما نفس البلوك 1 لتر 5 هوني بتبيع اقل قوة من لي ام جي 6 ولا اش اس، حاجة عادية خاطر الكهرباء اخف برشا. اما عندنا اقوى موتور في الكاتيجوري نتاعها 112 نزيلة في الفيرسيون اوتوماتيك، 107 للمانيوال قد المازدا 2. دوك لو كوتي سبورتيف ماهوش كان في المنظر، عندها ما تقول. جينيرالمون في الكاتيجوري هذه الكراهب يبداو تحت ال 100 زيله، في 80 حتى شي 75 زيله للغونو كليو، اون دي ريفيرونس في السيجمون هذا. دوك فرق كبير تقريبا 30% اقوى، وخاصه كما قلت لكم نرجعوا نحكيو على الوزن. الكهرباء خفيفه 1200 كيلو مش برشا، والشيء هذا يعطيها ان تري بون رابور بوا بويسونس. من سونوريتي نتاعو سبورتيف يطلع مليح دون لي تور مينوت، والاستهلاك متوازن اقل من 6 لترات لل 100 كيلومتر. Alors, une seule finition كان لاحظتوا في les essais MG اللي عملتهم يجيبوا كراهبهم dans des configurations toute option. Donc la MG3 هي زادة en finition confort plus، عندها des jantes alu، un écran tactile، caméra et radar de recul كما قلت لكم، une climatisation électronique، وموجودة en version boîte auto. les boîtes auto اللي مطلوبين برشا. donc الحقيقة ما ينقصها شيء، بقول في بالك شي un toit ouvrant أما قليل في les citadines ماهوش موجود généralement pour des questions de budget. Justement, نكملوا باهم حاجة لسوم une finition كما قلت لكم deux versions. للمانيوال حسبوا 47 مليون و950 دينار، وللأوتوماتيك 53 مليون و950 دينار. كما تعرفوا كما لاحظتوا الاسوام نتاع الكراهب كلهم غاليين مالوغوزمون، اما ام جي حافظت على دي بري تري كومبيتيتيف. تشوفوا الاوبسيونات والموتوريزاسيون تاع الام جي 3 تبقى ارخص واقوى برشا من الكراهب اللي باش تنافسوا. حلقتنا نتاع اليوم وفات اخر حلقه في السيزون، زاده خساره نعطيكم موعد على رونتري.
قبل ما نخليكم نشكركم مرة أخرى برشا اللي تابعتونا tout au long de cette saison. بفضلكم انتوما أوتو برو تبقى l'émission numéro 1 أوتوموبيل في التلفزة الوحيدة. ميرسي بوكو. وبالطبيعة نشكر فريق أوتو برو قناة التاسعة، من غيرهم هما البرنامج هذا ما يكونش موجود وما يكونش بالكاليتي هذه. لي جورناليست، ريجيسور، مونتور، انجينيور سون. ميرسي الولاد، ان شاء الله تعديو صيف مزيان، ردوا بالكم على رواحكم. سلام. Until I start, yeah. Something to save us, close but we're strangers.